واش ال plan ديال الالماس بحالو بحال ال plan ديال الذهب الا بغيتي تبيعو؟ انا ما عرفتش شنو هو ال plan ديال الذهب وشنو هو ال plan ديال الالماس، ولكن غادي نتوقع بانك سولتي على الثمن ديالو فاش كتبغي تبيعيه. اولا في السؤال كاينه مغالطة، ماشي كاع الذهب اللي كتشري غيبقى شاد الثمن ديالو. الذهب اللي فيه الخدمة متقونه واللي كتكون المصنعيه ديالو غالية، هذاك خصو مده طويلة بزاف وخص يتزاد الذهب بزاف باش انه يرجع لك فلوسك. يعني ماشي كاع الذهب اللي كتشري غادي تسناي عام وغادي تربحي فيه. وبالنسبة لل diamant راه فايت قلتها، غادي تخسري فيه فاش غتبغي تبيعيه، ولكن كاينين حالات اللي ما غاديش تخسري فيه وممكن تربحي. وهاد الحالة هي فاش غتشري un diamant اللي فايت 1 carat واللي فيه les caractéristiques زوينين، ديك الساعة فاش غتبغي تبيعيه غادي تربحي فيه. ولكن حتى les diamants الصغار واللي كيكونوا ارخص بزاف من هادوك اللي فايتين 1 carat، حتى هما كتبقى القيمة ديالهم ولو كتبقى ب 50% او 60% او 70%، المهم ان القيمة كتبقى. وهاد القضية ديال الثمن او البيع ديال ال diamant غادي نشرحها مزيان.